هادو اللي كنسميوهم الاخوان الضحايا ديال الدعم الاجتماعي المباشر، والضحايا خصوصا ديال المؤشر الاجتماعي. الاخوان كيفاش زعما كيعطيو مؤشر طالع الاخوان للناس ما عندهم سكن وفي وضع اعاقه وما عندهمش حتى شي مدخول، ما خدامينش. الاخوان تصور معايا واحد ما خدامش وفي وضع اعاقه وما عندوش حتى شي سكن، ما عندوش حتى شي خدمة، بعض المرات تيدير غير فراشه، وهنايا تيصدموه بان المؤشر عنده طالع، ما يمكنش ليه يتعالج، ما عندوش امو تضامن، ما يمكنش ليه ياخذ الدعم الاجتماعي المباشر. المشكل هنايا انه عنده مرض مزمن، خصو ضروري يبقى يدوز، وإلا ما عندوش هذيك التغطية الصحية راه خصو يبقى ديما يخلص، ومنين غيخلص اصلا حتى الدعم ما عطاوهش ليه. تصنتوا معايا الاخوان لهذا الفيديو هذا ديال هذا الشخص، كنت غير كنتفرج في فيسبوك الاخوان وهو يطلع لي مسكين والله الا بقى فيا. غتتفرجوا معايا الاخوان وغادي نهضروا على بعض الحلول اللي ممكن ينزلوا لك المؤشر ديالك لا قدر الله تطلع لك ولا شي حاجة. تفرجوا معايا الفيديو الاخوان ونكملوا. احنا الان مع هذا السيد اللي ما استفدش من الدعم الاجتماعي المباشر. فاش كيقولوا لي كيسول علاش السبب انني ما استفدتش رغم انه هو اللي خاصو يستافد، يعني عنده اعاقه والحالة المادية جد صعبة، ما خدامش، ما عندوش سكن، ما عنده حتى شي حاجة، ياك الشريف اللي واعاقه بطبيعة الحال، اعاقه يعني كيف ما كتشاهدوا معنا ديال 17 هذا وهذا لاصق، هادو مفتوحين شوية. يعني نتوما كيف هذا لاصق وهذا لاصق، يعني كيف ما كتشاهدوا معنا يعني هاد السيد ما استفدش نهائيا من الدعم الاجتماعي المباشر بسبب لقاو عنده المؤشر طالع، يعني كيف ما قلت قبل انه ما خدامش، ما عندوش سكن، وعاد اعاقه وما يقدرش يخدم، يعني واخا يمشي لشي بلاصة يبغي يخدم ما كيقدرش. يعني كنتمنى منكم الله يجازيكم بخير انكم تسمعوا النداء ديال هذا السيد. هو ما طالب حتى شي حاجة، ما طالب غير انه يستافد من هاد الدعم هذا. هنا خوتي كما كتشوفوا القصة ديالو انه هنا الاخوان مشى يتسجل في الدعم الاجتماعي المباشر، تسجل المهم السجل الوطني للسكان، تسجل في السجل الاجتماعي الموحد. راه فيديو طويل يا اخوان فيه شي 12 دقيقة، انا قطعت لكم غير هذا المقتطف باش تعرفوا المشكل ديالو. هذا المشكل هذا ماشي هذاك الشخص اللي تيواجهه فقط، هنا راه تقريبا 50% ولا نقولوا واحد 30% ديال الناس اللي دفعوا الدعم الاجتماعي المباشر تيواجههم هذا المشكل هذا. اذا الحلول اللي كاينين الاخوان، شوف راه كاين الناس والله العظيم الاخوان الا بصح راه تظلموا من صحاب الدعم الاجتماعي المباشر ومن هذوك الناس اللي كيحسبوا المؤشر، تظلموا بزاف. علاش؟ كيفاش الشخص صاحبي ما عندوش حتى شي خدمة، ما عندوش حتى شي حاجة، في وضع اعاقه، ما تيقدرش يخدم، عنده مرض مزمن وما عندوش سكنه بسميتو، ما عنده لا دراجة نارية لا طوموبيل حتى شي حاجة، كيفاش غادي يجيه مؤشر طالع؟ كيفاش؟ راه ما كنفهمش انا كيفاش كيحسبوها. انا اياه كاين شي ناس فعلا واخا يجيهم مؤشر طالع كتلقى عندهم بعد اسباب انه ساكن بعد الحمد لله وخديمه خدام وكل شيء، المهم متوفر عليه ظروف المعيشة، ماشي نقولوا واو ولكن المهم متوسطه، المهم كاينه. وفي نفس الوقت كتلقى ناس لانهم حاله ميسوره، عندهم فليسات الحمد لله خدامين، عندهم وليداتهم خدامين، ممكن تلقى عندهم دخول اخر، مسكنه ما كارين ما والو، يقدر تلقاو هما اصلا كارين للناس وتتلقى المؤشر عندهم مزيان. كيفاش حسبوها عاوتاني الله اعلم. اذا انا لا قدر الله جاك المؤشر طالع ولا عندك شي المهم مؤشر اكثر من العتبة ديال امو وديال الدعم الاجتماعي المباشر، راه عندك جوج حلول لا ثالث لهما. اما تضيف معك اشخاص في السجل الاجتماعي الموحد باش يحاول ينزل لك المؤشر، ولا دير طلب تحيين المعلومات في السجل الاجتماعي الموحد. حيت كاين هنا اخوان هما ملي كيديروا mise à jour كيديروا لك شي حوايج في هذاك المعلومات ديالك كاع ما كاينين، شي حاجة ما عندكش، يقدر انت كاع ما عندك دراجة ولا سيارة يقدروا يديروها لك، يقدر ما تكونش كتخلص الموضوع يطلعوا لك داكشي بزاف. المهم هنايا خصك ضروري دير تحيين المعلومات لا قدر الله جاك المؤشر طالع باش تحاول تنزل هذاك المؤشر. وراه déjà شرحت لكم الاخوان كيفاش ديروا تحيين المعلومات في جوج ديال الفيديوهات في القناة، هذاك الفيديو راه غينفعكم بزاف بزاف الاخوان. وكنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو تبارطاجيوه مع اي واحد عنده مشكل ديال المؤشر الاجتماعي الموحد، المؤشر الاجتماعي الاقتصادي عفوا الاخوان. وما تنساوش ديروا like لهذا الفيديو، تبارطاجيوه مع الفاميله ديالكم ولا العائلة ديالكم باش ما يطيحوش هما في هاد المشاكل. والمهم الاخوان الحلول اللي عندكم هما هادو، اما تضيفوا معكم اشخاص ولا ديروا تحيين المعلومات. وكنتمنى ان شاء الله التوفيق للجميع.